السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. تحياتي واحترامي للجميع، اسم داخل المغرب خارج المغرب. معكم خوكم أحمد النجار، مدينة العرايش. نقول لكم تحية لكم جميعا، وشكرا لجميع إخواتنا اللي تيشجعوا الصنعة المغربية. تنقول لكم شكرا جميعا، وتنشكر الله سبحانه وتعالى اللي لاقاني بكم وعرفني بكم، وشكرا على التشجيعات ديالكم. كما قلنا لكم الاخوان، دائما حنا عندنا موديلات كما تتشوفوا ديال الصالون المغربي. دائما اي موديل عندنا جديد الا نشاركوه مع الاخوان، وكل واحد يعطي الراي ديالو. وكما قلنا لكم دائما، احنا ما دخلنا لهاد ال domaine ديال اليوتيوب او هذا الا نعرفوا بالصنعه ديالنا وبالخدمه ديالنا وش منعود تنخدموا به. وكما تتعرفوا هاد الصاله اليوم كاينه جوج صالات، كاينه صاله صغيرة وصاله كبيرة، يعني صاله في قلب صاله. وتشوفوا الطريقة كيفاش جا فيها الفراش ديالها، وان شاء الله نشرحوا لكم العود شمن نوع العود. وكما تتشوفوا الصالون المغربي بالكوانات ديالو ديال الفرماجه، عنده الوكايات ديالو. وتنتمنى من الجميع وتنقول لكم الله يوفقكم جميعا يا رب العالمين. تندعيو لينا وليكم بالصحة والسلامة والتوفيق من الله سبحانه وتعالى، يوفق الجميع يا رب العالمين. واللي مريض الله يشافيه، واللي ناوي شي حاجة الله يقضي الغرض ديالو. قولوا امين يا رب العالمين. كما تتعرفوا حنا ال domaine ديالنا هي هاد الصنعة ديال النجاره. كما تتعرفوا حنا اللي علينا ال client تنخليو على الخاطر ديالو، وتا هو تنقول لجميع الكليانات اللي تنخدموا لهم تنقول لهم تحية لكم جميعا. وتحنا دائما في الموعد في العمل ديالنا، هذاك الشيء اللي تطلبوه تنديروه وتنزيدوا من عندنا. ومول هاد الصالون يعني تحية ليه من هاد المنبر هذا، تنقول له بالصحة وبالراحه وبطولة العمر يا رب العالمين. ندوزو الاخوان الشرح ديال الصالون المغربي. وكما تتعرفوا الصالون المغربي، المغاربة تبارك الله معروفين بالصالون المغربي. اي دار تتلقى فيها صالون مغربي، شنو تيبقى غير الشكالات والديكورات. وحنا الحمد لله عندنا بزاف ديال الديكورات وديال الموديلات. اي واحد تيبغي شي موديل تنعطيوه الكاتالون وتيختار وتيشوف مباشرة. يعني عندنا كما تتعرفوا جميع الموديلات، وحنا اللي علينا اي client طلب شي موديل تنوجدوه. هذا الشيء اللي كاين الاخوان، وتنخليو ال client على خاطرو. وتحية لجميع الكليانات، وتحية لجميع المغاربة، وتحية لجميع الدول العربية. اسم تنقول لكم شكرا لكم اللي تنعرفوه واللي ما تنعرفوش، تنقول لكم شكرا جميعا. كنا خوت مع بعضياتنا. واليوم الاخوان جبنا لكم الصالون المغربي الرائع كما تتلاحظوا بال coin ديالو. وتنقول لكم سامحوني على حسب التصوير، يعني كما تتشوفوا معنا. وتحية لكم جميعا. هاد الصالون المغربي الاخوان عنده كما تتعرفوا هما كاينه جوج ديال الصالون، كاينه صالون في قلب صالون كما تتلاحظوا معنا بالفرماجه ديالو. عنده جوج ديال جوج الكوانات في هاد الجهة، وعنده coin هنا، وعنده تكايه كما تتلاحظوا معنا. هاد الوكايه هادي كما تتلاحظوا كلشي كما تتلاحظوا كلشي مخدوم بالليطر. يعني الليطر هو الشوك، باش نشرح للاخوان الشوك من الشوك الممتاز. الفراش ديال الصالون الفوقاني ال pino rojo ال peruviano، الوجه هو اللي تنديروه شوك، مخدوم بواحد النوع ديال البرنيز الممتاز. كما قلنا لكم دائما هذا اللون هذا ما تيتبدلش، تيبقى في اللون ديالو طبيعي، في اللون اللي تنخدموه في الاول ديالو تيبقى. واللون ديال هاد الذهبي وهاد ال marron تيبقى كما قلنا لكم دائما في اللون ديالو. كما تتشوفوا هاد الغطايه ديال ال coin حتى هي منقوشه. كما تتلاحظوا هذيك الدورة ديال الفرماجه حتى هي فيها 70 سنتيم، وهاد الصالون هذا فيه 70 سنتيم ديال العرض. وكما تتعرفوا نقول لكم حتى الثمن باش مخدوم وبشحال تنخدموا جميع الخدمات. كما قلنا لكم دائما هاد الصالون المغربي، وكما لاحظتوا الوجه فيه 23 سنتيم وهابط حتى الارض. ما عندوش الخوه من تحت، على حسب ما تدخل حتى شي حاجة تحت الصالون المغربي. والفراش كما تلاحظوا من النوع الممتاز ال premium، شي حاجة ممتازة. هاد الصالون مخدوم ب 600 درهم باش نشرح للاخوان كاملين. والفرماجه بال coin ديالها، الفرماجه وال coin ديالها، هاد الفرماجه وال coin ديالها مخدومة 1500 درهم. تنقول لكم الحقيقة باش تنخدموا الثمن، ثمن مناسب، ثمن مزيان على حساب السلعة اللي تنخدموا بها. وكاينه نفس هاد الصالون كاينه كما تتعرفوا على حساب العود وعلى حساب الصباغه، وهادي كاينه تيبدا ب 350 درهم حتى 450 درهم. المهم في العود فيه كما تتعرفوا العود راه تيكون فيه ماركات، الصنايعيه راه عارفين هاد الشيء هذا. وكما تتلاحظوا معنا في الغطاء ديال ال coin حتى هو تيمشي منقوش، تيمشي تنعملوا له حتى هو الجاج، اللي تيبغي يدير له الجاج نعملوا له الجاج، اللي تيبغي بلا جاج تنخليوه بلا جاج. وهذه الطريقة الاخوان ديال الخدمة اللي تنخدموا. انا تيعجبني نشرح للاخوان كاملين يعرفوا الصالون المغربي. وهذا الصالون هذاك اللي شفتو دابا كامل، نقول لكم صراحة باش مخدوم كامل، عنده ثلاثة الكوانات، عنده وكايه وحده، وفيه كما تتلاحظوا معنا هذا مخدوم يعني 1.5 مليون، يعني 15,000 درهم. هذا مخدوم ب15,000 درهم. انا تيعجبني نشرح للاخوان باش كل واحد يفهم، يعني الصالون راه تيتقام مزيان في الثمن ديالو. شنو اللي تيغليوه شوية هما دوك الكوانات، وهذوك الكوانات راه فيهم ثمن مزيان 1500 درهم. تيمشي ال coin ومعاه الفرماجه ديالو، ال coin والفرماجه هما اللي تيتحسبوا ب 1500 درهم. ولا تلاحظ لهم في الثمن ديالهم راه ثمن مزيان مناسب، راه تيوصل هو حتى ل 2000 درهم. حنا تنخدموا كما تتعرفوا، تنجيبوا السلعة لراسنا وتنحاولوا حنا نتعاملوا مع ال client. علاش تنحسبوا له 1500؟ وكما قلنا لكم الفراش العود ال premium ال pino rojo هو ال bois rouge. وتنقول لكم جميع اخوتي تحية لكم وشكرا جميعا، صراحة تشجعوا الصنعة المغربية العصرية. وكما تتلاحظوا الموديل في الزواقه، تتمشي هاد الزواقه بلديه، وهاد الموديلات تيطلبوهم لنا بزاف ديال الاخوان عليها. حنا كما قلنا لكم دائما اي واحد طلب لنا شي موديل تنخدموه، تنمشيو نعبروه، تنجيبو داك الشيء على حقه وطريقه. وتنقول لكم جميعا تحية لكم اخواتي، معكم خوكم احمد من المغرب، من شمال المغرب، من مدينة العرايش. وتحية لكم جميعا، وتنقول لكم الله يوفق الجميع. وكما قلنا لكم الله يشافي كل مريض يا رب العالمين. وتحية لكم، وتنقول لكم شكرا دائما تشجعونا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم جميعا إخواتي.